بعد أن تعرفنا على مواصفات الأجهزة المطلوبة ومخطط التدريب العملي لاب ديزاين وكذلك الإعدادات الخاصة بالشبكة والأجهزة الافتراضية، دعونا نقوم بإنشاء أول جهاز افتراضي فيرتشوال ماشين الخاص بمزود HHG شرطة ESXi01 الأول. ولعمل ذلك اتبع الخطوات التالية. قم أولا بتشغيل برنامج VMware Workstation 16 Pro. من النافذة الرئيسية انقر على زر Create a New Virtual Machine. من النافذة التالية اختر خيار Typical ومن ثم انقر على Next. ومن النافذة التالية قم بتحديد ملف الأيزو الخاص بنظام ESXi والذي قمنا بتنزيله في الدرس السابق، وذلك عن طريق تحديد خيار Installer Disk Image File ISO ومن ثم النقر على زر Browse. الآن قم بتحديد مسار المجلد الذي قمت بحفظ ملف الأيزو عليه ومن ثم قم بتحديد الملف وبعدها انقر على زر Open. لاحظ أن البرنامج تعرف على نوع النظام تلقائيا. قم الآن بالنقر على زر Next. قم بتسمية الجهاز الافتراضي طبعا وكما اتفقنا سابقا أن اسم الجهاز هو HHG شرطة ESXi01. الآن يمكنك النقر على زر Next أو يمكن كذلك تحديد المكان لحفظ الجهاز الافتراضي عليه. أنا أقوم دائما بحفظ الأجهزة في قرص التخزين الثانوي وليس القرص الخاص بنظام التشغيل. طبعا الأمر راجع لك وعلى حسب تفضيلاتك الخاصة، لذلك سوف أقوم بالنقر على زر Browse ومن ثم تحديد المحرك المطلوب وبعدها المجلد الذي سوف يتم حفظ الجهاز الافتراضي عليه. لقد قمت بإنشاء مجلد خاص لحفظ جميع الأجهزة الافتراضية عليه كما تشاهدون. سوف أقوم باختيار المجلد ومن ثم النقر على زر Make New Folder وبعدها سوف أقوم بتسمية المجلد بنفس اسم المحرك الافتراضي وبعد الانتهاء سوف أقوم بالنقر على زر OK. بعد الانتهاء من تحديد مكان حفظ الجهاز الافتراضي وتسميته انقر على زر Next. من النافذة التالية قم بتخصيص سعة قرص التخزين الأول. وكما تعرفنا من خلال إعدادات الشبكة والأجهزة الافتراضية أن سعة القرص الذي سوف يتم تثبيت نظام ESXi عليه هو 50 GB. قم بتحديد الرقم الافتراضي ومن ثم إدخال 50 أو استخدام السهم العلوي لزيادة السعة والسهم السفلي لإنقاص السعة. بعد إدخال حجم سعة التخزين الخاصة بالقرص اترك جميع الخيارات الافتراضية كما هي ومن ثم انقر على زر Next. من النافذة التالية تأكد أن خيار Power on this virtual machine after creation غير مفعل ومن ثم انقر على زر Customize Hardware. من هذه النافذة سوف نقوم بتغيير إعدادات الجهاز الافتراضي. قم أولا بتغيير حجم الذاكرة العشوائية RAM وذلك حسب مخطط إعدادات الشبكة والأجهزة الافتراضية. كما نلاحظ من المخطط أن حجم الذاكرة المخصصة لهذا الجهاز هي 10 GB، لذلك قم بتحديد الرقم 4 ومن ثم إدخال 10 مكانه كما يظهر في الفيديو. بعدها قم بالنقر على جهاز بروسيسورز من القسم الأيسر من النافذة. لاحظ معي أن حجم الذاكرة تغير إلى 10 GB تقريبا. الآن قم بالنقر على السهم الصغير أمام خيار Numbers of Processors وقم باختيار الرقم 4 ومن خيار Numbers of Cores per Processors قم باختيار العدد 2 ومن ثم قم باختيار جميع الخيارات أسفل خيار Virtualization Engine. بعدها قم بالنقر على خيار Network Adapter. تأكد من تفعيل خيار Bridge. هذا الخيار يسمح باستخدام محول الشبكة الخاصة بجهاز الحاسوب الذي تعمل عليه. كما يمكن اختيار خيار Replicate Physical Network Connection State. بعد ذلك قم بالنقر على زر Close ومن ثم انقر على زر Finish. لم ننتهي بعد إذ يوجد هناك إعداد أخير يجب علينا إجراؤه. لاحظ معي أن هذا الجهاز يحتوي على جهاز تخزين واحد فقط وهو مخصص لتثبيت نظام ESXi عليه، وحسب مخطط إعدادات الشبكة والأجهزة الافتراضية من المفترض أن يحتوي على جهاز تخزين آخر وذلك لحفظ الأجهزة الافتراضية الأخرى على المزود وباقي البيانات. لذلك دعونا نقوم بإنشاء هذا القرص وذلك من خلال فتح نافذة إعدادات الجهاز الافتراضي. ويمكن فتح نافذة هذه الخيارات بطرق مختلفة. الأولى عن طريق النقر على رابط Edit Virtual Machine Settings. الطريقة الثانية النقر على علامة التوبيب الخاص بالجهاز الافتراضي بزر الفأر الأيمن ومن ثم انقر على Settings. الطريقة الثالثة النقر على قائمة VM من شريط القوائم الرئيسي ومن ثم النقر على Settings. وأخيرا استخدام الاختصار التالي من على لوحة المفاتيح عن طريق الضغط على زر كنترول زائد مفتاح حرف الدي. من نافذة الإعدادات قم بالنقر على زر Add أسفل النافذة. من قائمة نوع الجهاز انقر على هارد ديسك ومن ثم انقر على زر Next.
من النافذة التالية اترك جميع الخيارات الافتراضية كما هي، ومن ثم انقر على زر Next. من النافذة التالية تأكد أنك قمت باختيار خيار Create a New Virtual Disk، ومن ثم انقر على Next. الآن قم بإدخال حجم سعة القرص المطلوبة، وحسب إعدادات الشبكة والأجهزة الافتراضية فإن سعة هذا القرص هي 200 جي بي، لذلك قم بتحديد الرقم الحالي ومن ثم إدخال رقم 200. بعد ذلك انقر على زر Next. من النافذة التالية انقر على زر Finish، وأخيرا من نافذة الإعدادات الرئيسية انقر على زر OK. لاحظ معي أنه تم إضافة القرص الجديد بسعة 200 جي بي. بهذا أصبح لدينا جهازين، الأول لتثبيت أول نظام ESXi على المزود الأول. دعونا نقوم بذلك الآن. قم بتشغيل الجهاز وذلك بالنقر على زر Power on this virtual machine. تأكد أنك قمت بالنقر داخل الشاشة السوداء الخاصة بالجهاز الافتراضي. الآن يمكنك الانتظار لمدة 5 ثواني كما نشاهد، أو اختصار العملية وذلك بالضغط على زر الإدخال من على لوحة المفاتيح. الرجاء الانتظار حتى يتم تجهيز ملفات تثبيت النظام. إذا رغبت في الخروج من نافذة الجهاز الافتراضي قم بالضغط على الأزرار التالية من على لوحة المفاتيح كنترول زائد مفتاح Alt. إن عملية تثبيت نظام ال ESXi سهلة جدا ومباشرة كما سوف تلاحظ بعد قليل، ويتم اختيار خيارات التثبيت من خلال لوحة المفاتيح فقط. سوف تلاحظ أن الخيارات التي يمكن اختيارها يتم عرضها باللون الأبيض. كما تلاحظ معي أن عملية تثبيت النظام قد بدأت. الآن من النافذة اضغط على زر الإدخال Enter لمتابعة التثبيت، أو زر الخروج Escape لإلغاء العملية. لذلك سوف أقوم بالضغط على زر الإدخال. من النافذة التالية يجب عليك الموافقة على اتفاقية الترخيص، ولعمل ذلك اضغط على زر F11 أو زر الخروج Escape لرفض وإلغاء عملية التثبيت. لذلك سوف أقوم بالضغط على زر الموافقة F11. انتظر قليلا حتى يتم مسح الأجهزة المتوفرة على الجهاز. لاحظ معي أن محركات الأقراص التي قمنا بتخصيصها أثناء عملية إنشاء الجهاز الافتراضي متوفرة الآن. يمكنك اختيار القرص المطلوب عن طريق الضغط على زر السهم السفلي لاختيار القرص السفلي، أو زر السهم العلوي لاختيار القرص العلوي كما تلاحظ. لكن تأكد بأنك قمت باختيار القرص الأول وهو بسعة 50 جي بي والمخصص لتثبيت النظام عليه. بعد اختيار القرص المطلوب قم بالضغط على زر الإدخال Enter. من نافذة اختيار لوحة المفاتيح اترك الخيار الافتراضي كما هو ومن ثم اضغط على زر الإدخال Enter. من نافذة تعيين كلمة المرور للنظام قم بإدخال كلمة المرور، وبعدها قم بتأكيد الكلمة مرة أخرى، وذلك بإدخالها مرة أخرى في خانة التأكيد. ويمكنك الانتقال إلى خانة التأكيد عن طريق السهم السفلي أو عن طريق زر الجدول تاب. كما يمكنك الرجوع إلى الكلمة الأولى في حالة الرغبة في التعديل عن طريق السهم العلوي. بعد إدخال الكلمة مرة أخرى اضغط على زر الإدخال Enter. من النافذة التالية قم بتأكيد عملية التثبيت وذلك بالضغط على زر F11. الآن قم بالاسترخاء والانتظار حتى يتم تثبيت النظام. بعد الانتهاء من عملية التثبيت قم بالضغط على زر الإدخال Enter لإعادة تشغيل الجهاز. الرجاء الانتظار قليلا حتى يتم إعادة التشغيل. كما نشاهد أن المزود الأول أصبح جاهزا وأن نظام ال ESXi يعمل بالشكل المطلوب. كما لاحظنا أن عملية تثبيت النظام سهلة جدا. الآن سوف أقوم بإعادة جميع الخطوات السابقة بالحركة المسرعة لإنشاء الجهاز الافتراضي الخاص بالمزود الثاني HHG شرطة ESXi 01. لذلك يرجى المتابعة حتى تترسخ خطوات التثبيت.
كما شاهدنا أننا انتهينا من إنشاء الجهاز الافتراضي الثاني وإنشاء نظام ESXi عليه. سوف نتوقف هنا لهذا الدرس، وفي الدرس القادم إن شاء الله سوف نقوم بإجراء الإعدادات الرئيسية للنظام مثل إعدادات الشبكة واسم الجهاز وغيرها. إلى ذلك الوقت لكم مني وافر التحية والاحترام. إذا أعجبك هذا الفيديو يرجى التكرم بالنقر على زر الإعجاب والاشتراك في القناة والضغط على زر التنبيهات ليصلك كل جديد. أستودعكم الله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.